نظرتي شوف نظرتي سكس. شو مي خليفة منيكي 4 مع بعض؟ انت وين منيكي 4 مع بعض؟ انا منيكي 16. 16؟ الفيديو ببعته اذا بدك، ببعته على الخاص. 16 واحد منيكي مع بعض؟ ما عندي مشكلة ببعته. طب انت ما بتعرف الحلال والحرام يا دلال؟ شو يعني حلال؟ يعني حلال واحد ينيك 16 مع بعض؟ بس شو يعني حلال وحرام؟ فسري، ما بعرف. لا انا انسان، انا انسان بمشي على التكون، انا بمشي على التكون الحلال والحرام. ايه واضح. ايه انا عم اقول لك يعني انت ما بعرف شو بدي لك. واضح وحياة هاللون اللي مش معروف نيلي تركوازي ولا نيلي بنفسجي. يا جماعة انا انسان، انا وحياة شو بدي احلف لك، وحياة هالشتا اللي عم تشتي علي انه انا لما اقعد نيكا للوحدة بنيكا بالحلال ما بنيكا بالحرام. هلا بدي اقول لك تليفون لاجنبيه وشوف اذا نيكا بالحلال ولا بالحرام. طب علمني. علمك كيف تنتكي؟ لا علمني انه كيف لما يجيني شاب انه بالحلال. نيكة الحلال انا بحس نيكة الحلال حلوة بستلذ فيها. يعني فيها طعمه؟ انا فيها طعم ما بعرف، انا نيكة الحلال بس بستمتع فيها. ما بعرف. كل كسيس لنيكن انا حتى بالحمامات بالكلبيت قاعد عليهم بالحمامات. طب يلا بتزوج بس باخذ منهم شيء مهر؟ ايه؟ ميرسي يا شفالو. انا والله بتاخذي اللي بدك اياه، انت حره، انت حره. طب ممكن يعني يعطيني حليب زبره ومؤدب؟ انت بتعرفي، لو انت بتعرفي، انت لك شغله صغيرة، انت لما تتوبي، لما تتوبي وبتعملي بالحلال بتحسي انه الطعم الدنياكي استلذ اكثر من الحرام. طب بس انا بحب الحرام اكثر، بستلذ فيه اكثر، ما بعرف ليه. لا فاسقة انت. عن جد فاسقة، أنا بالنسبة لي فاسقة، ما بست يعني ما يعني عيسى يكون مجوز ويجي لعندي قديش لك قصة شو صار معي أنا. يعني يكون مجوز ويجي افتح له، يكون مجوز وافتح له الباب، او يكون خاطب وافتح له الباب، قد ايه طيب بيكون. لا انا باخذ وقتي معها وبقلها بالحلال وبتقبل معي. دلال مرة اجت لعندي وحده عربية، اجت لعندي عربية. وديع حاج تبعت الفلاتر. شو هذا شوارب بالقلب مبين؟ ما بقى بالقلب، اول مرة بشوف شوارب بالقلب. اجت لعندي وحده عربية وبدها تنتاك منها. قعدت انا وياها عم فهمها انا انه انا ما بنيكك الا بالحلال، كانش تقبل الا بالحرام. قلت لها بقص ايري ولا بنيكك.